الغارة، لا تعاتب ناس غدارة، يا ابو طاهر اعلن الغارة، لا تعاتب ناس غدارة، خلي يعيفوك ما يهموك، خلي يعيفوك هلا ما يهموك، لا تعاتب ناس غدارة، لا تعاتب ناس ما يهموك، لا تعاتب ناس غدارة، لا تعاتب ما يهموك مولاي، ما يهموك القصصهم فارقت نقطة خجلها، هاي أصحاب السوابق بالغدر مشهود إلها مثل طي السجل، تدري تنطوي صفحة سجلها، بيهم يا مسلم لا تهم هالدنيا الاشباه الزلم، هاليوم افرض تبتسم باكر تدور وتذلها، تدري هاي الدنيا دوارة وعلى رامل ابن الغدر دارة، تدري هاي الدنيا دوارة وعلى رامل ابن الغدر دارة، بيهم ما تهم لا يا مسلم، بيهم هلا لا يا مسلم، لا تعاتب، لا تعاتبنا غدارة، لا تعاتب يا ابو طاهر اعلن الغارة يا ابو، هلا بيك، الله يبيض وجهك ان شاء الله، هلا بيك يا ابو. خلي يعفوك هلا لا تعاتب ناس غدارة، لا وانت ما يهمك الدنيا. شاعرها الموفق قحطان الحسناوي، وانت ما يهمك الدنيا تبتسم لأهل المهازل، هذا قرآن الكريم ايش قال عن زمرة الباطل، إنما نملي عليهم ليزدادوا إثم قايل، وانت يا ابو طاهر نقي متقي والخانك شقي، والعاقبة للمتقي وكل غرور الدنيا زائل، هالقاصر والبيه مكاره تندفن بالقاع آثاره، وين هو ها؟ هالقاصر والبيه مكاره تندفن بالقاع آثاره، وانت غالب وش تعاتب، وانت هلا ها وش تعاتب، لا تعاتب، لا تعاتب ناس هلا لا تعاتب، والله مو جوابكم هذا بعد قلبي ايه وطاهر، ايدك ايدك هلا بيك لا شجعني شجعني هلا بيك، بارك الله بيك يا ابو. لا تعاتب ناس خلي يعوفوك. بارك الله بيك. هموك لا تعاتب ناس، ايه لا حسين ليش اختارك انت حتى للكوفة تجيها؟ ليش ما خلى ابو فاضل نائبا ولا عليها؟ رادك الثورة جهاد تصير اول جند بيها، بهاي المهمة كلفك يعرفك وراد يعرفك، رادك بقوة موقفك ثورة الطاف تبتديها، ثورته الثورة جبارة رادك اول نغمة بوتارة، ثورته الثورة جبارة رادك اول نغمة بوتارة، يدري ثائر يا ابو طاهر يدري. هلا ها يا ابو، لا تعاتب لا تعاتب ناس، ايه لا تعاتب. بارك الله بيك. هلا يا ابو طاهر. ايه يا ابو، هلا بيك هلا بيك. لا تعاتب ناس، إيه لا حسين ليش اختارك انت حتى للكوفة تجيها؟ ليش ما خلى ابو فاضل نائبا ولا عليها؟ هذا السؤال مطروق دائما، يقولوا ليش ما خلى العباس مكان مسلم؟ كل من ودوره اخوانه. حسين ليش اختارك انت حتى للكوفة تجيها؟ ليش ما خلى ابو فاضل نائبه ولا عليها؟ رادك الثورة جهاد تصير اول جند بيها، بهاي المهمة كلفك يعرفك وراد يعرفك، رادك بقوة موقفك ثورة الطف تبتديها، ثورته الثورة جبارة رادك اول نغمة بوتارة، ثورته الثورة جبارة رادك اول نغمة بوتارة، يدري ثائر يا ابو هلا يدري ثائر يا ابو، لا تعاتب لا تعاتب ناس. هلا هلا بيك. لا تعاتب ناس، ايه يا ابو، بارك الله بيك. هلا ايه لا تعاتب خلي يعفوك، هلا. إيه لا تعاتب ناس غدارة، لا تعاتب ناس. بارك الله بك. خلها تتذكر الكوفة شلون جيت من البداية، ما كنت فاتح جيوبك للنذور وللعطايا، كنت تأثر على نفسك حتى تطعمها الهداية، ما كنت منها تنتفع وهي بجهودك ترتفع، والأمس كنت لها دريع، اليوم صارت لك حياية، موقف وما تجهل أسراره، دمع علي بالكوفة أخباره، موقف وما تجهل أسراره، دمع علي بالكوفة أخباره، مثل عرفوك تالي غدراك، مثل تالي غدراك، تالي غدراك، لا تعاتب ناس، لا تعاتب ناس. هلا بيك يا ابو طاهر، هلا هلا يا ابو طاهر. اشوف ناس ما تجاوب ليش؟ يا مسلم ترى سجل اسمك. ايه غدا خلي يعفوك. أمك لا تعاتبنا غدارة، لا تعاتب. صحيت يا هالناس اصحوا وللاسماع الصيحة بالغيت، روسهم أجلكم الله، روسهم مثل الأواني ومن ثمار الوعي فرغت، وهالأواني ايش يطهرها، وبيها أهل القصر، بيها أهل القصر والغيت، هالأواني ايش يطهرها اجلكم الله، وبيها اهل القصر والغيت، القصر الاماره تعتني عن الغدر ما تنثني، للعقربه لن تنحني، ونست بيها، نست بيها اش كثر لدغيت، ليش ابن مرجانة تختاره بالقاصر تستجددي ناره، ليش ابن مرجانة تختاره بالقاصر تستجددي ناره، صار وعداء والغدر داء، صار وعداء هلا والغدر داء، لا تعاتب ناس، هلا لا تعاتب. بارك الله فيك يا ابو طاهر. هلا بيك هلا. ما يهمك لا تعاتب، لا تعاتب أبد. ابد ما يسوى عتاب الباعك بسوق المصالح، وهاي بين اثنين انت صرت يا اشجاع مكافح، بين مطرقة الخيانة، بين مطرقة الخيانة وبين سندان المذابح. يا مسلم بحيرة طحت ما حد يسمعك لو صحيت، ما بين هالناس اصبحت مثل قرآن الفواتح. اللي يعمى قلبه يضيع أفكاره، اللي يعمى قلبه يضيع أفكاره، لهالعامة ما تنفعه نظاره، لهالعامة ما تنفعه نظاره، ليعمى قلبه يضيع أفكاره، لهالعامة ما تنفعه نظاره، تمشي مقلوب عمية تقلب، تمشي ايه عمية تقلب، لا تعاتب ناس، لا.